الدرس الأول من سلسلة تعليم البرمجة. اليوم حنتعلم كيفية تنصيب روبي على الويندوز. راح نروح على فتح تاب جديد، راح نكتب روبي installer for windows. حنجي على اللينك الأول أو الرابط الأول rubyinstall.org، كليك واحد، نكبس على داونلود، راح نختار الروبي بلس ديف كيت اللي هي 2.5.3. طبعا النظام 64 بت، بس حسب نظام الويندوز فيك تختار الإصدار. راح نكبس على هذا الرابط، راح يتحمل بالداونلود، دبل كليك، نكتب الكوماند برومبت، راح نروح على الكوماند برومبت وراح نكتب روبي في، راح نشوف الفيرجن الموجود عندنا، راح نشوف أنه روبي 2.5.3 P1 أو 5. هاي النسخة الأخيرة اللي احنا نصبيها. أوكي، حتى نستخدم أو نكتب كود برمجي بلغة روبي نحتاج إلى editor مع compiler ورانر مشان يشغل الكود اللي احنا نكتبه. وإحنا راح نستخدم text editor أو الإديتر الخاص اللي هو كلش سهل بالتعامل، اللي هو فيه عندنا خيارات كثيرة مثل الأتوم، بس راح نستخدم Sublime text. راح نكتب Sublime text editor for Windows. راح نجي على أول رابط، راح نختار النسخة اللي تلائم الأوبريتنج سيستم، مثل إذا كان ويندوز 64 بت وإذا كان ويندوز 32 بت. بعد ما نصبنا الروبي من Sublime text راح نروح على Sublime text، راح نفتح قائمة جديدة، راح نكتب برنامج بسيط اللي هو put s hello world، بعدين control s راح نغسله hello world.rb. أهم شيء الصيغة تبع الروبي اللي هي .rb. بدون الصيغة ما راح يشتغل عندنا البرنامج، لأن ما راح يميز إنه أنت كتبت بالروبي أو غير شيء. بعد ما نكمل الخزن راح نكبس على Ctrl B. أوكي، الطريقة الثانية للعمل على الروبي هي عن طريق Command Prompt. راح نكتب IRB اللي هي Interactive Ruby Shell، راح نكبس على Enter، بعدين راح نكتب puts، بعدين Enter.